بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا رحيم يا رحمن يا مؤمن يا مهيمن يا رحيم يا رحمن يا عزيز يا جبار يا رحيم يا رحمن يا شديد يا مبدئ يا رحيم يا رحمن يا محمود يا معبود يا رحيم يا رحمن يا بعيد يا قريب يا رحيم يا رحمن يا رقيب يا حسيب يا رحيم يا رحمن يا حليم يا كريم يا رحيم يا رحمن يا علي يا عظيم يا رحيم يا رحمن يا حكيم يا قديم يا رحيم يا رحمن يا علي يا عظيم يا رحيم يا رحمن يا ديان يا مستعان يا رحيم يا رحمن يا جليل يا جميل يا رحيم يا رحمن يا وكيل يا كفيل يا رحيم يا رحمن يا نبيل يا دليل يا رحيم يا رحمن يا ظاهر يا باطن يا رحيم يا رحمن يا عالم يا حاكم يا رحيم يا رحمن يا طاهر يا مطهر يا رحيم يا رحمن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله سبحان القوي الوفي لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت لا
إلا الله سبحان الحي القيوم لا إله إلا الله سبحان الخالق الباري ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا لغفور شكور ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك قهم عذاب الجحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم إنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به اللهم لحظة من لحظاتك تيسر على غرمائي بها القضاء وتيسر لي بها الاقتضاء إنك على كل شيء قدير